أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيت اليوم هيك أعمل لمحة سريعة عن اللي صار بضيعتنا، بلدة المحبة والألفة. دائما وأبدا هيك نشاط، يعني انتخابات بلدية وهيك شي إله من أكتر من 10 سنين بيصير بالتوافق وبالمحبة، وما في أجمل من إنه الواحد يتوافق، تتوافق ضيعته كلياتها وما يكون فيها مشاكل، ويكونوا أول بأول محتلين الصدارة بالمحبة والجمال وكل شي. فبالحب منبنية ومنعمرة، وإن شاء الله يكون هيدا فاتحة خير علينا، ويشتغلوا على قدر النوايا وعلى قدر حسن يلي عطيناهن إياهن. فهون أعلنوا الأسامي، وأكيد أنا ما رح أذكر أسامي هون. فشايفين سبحان من زرع الحب بقلوب ضيعتنا، وإن شاء الله تضل هيك على طول بالوفاق وبالحب وبالقوة اتحاد. فإن شاء الله تكون نشوف على وجه الخير يا رب العالمين. فطبعا نحن هون أنا ما صورت كل شي، وطبعا عملوا أكل قمحية مثل ما قلت لكم مسبقا بكل مناسبة كبيرة وبالأعراس بأي شي بتكون القمحية محتلة المركز الأول. فهلا هون كل شخص أو كل رئيس كل عضو عم يطلعوا يحكوا، وإن شاء الله تكون مشاريعهم كتيرة بإذن الله الواحد الأحد، والله يديم المحبة بيناتنا. فعلا شي بيكبر القلب، يعني على كتر ما شفت بالضيعة التانية إشكالات ومشاكل وأكشن وشغلات، وما نمنا من ورا الرصاص ومن قلنا الحمد لله إنه ضيعتنا كانت بالتوافق وما في تشميط شعر وقتل، وكنا مرتاحين من كل هالأمور، مرتاحين من العجقة، مرتاحين من كل شي هيك. سبحانك يا رب، الحمد لله إنه طلعنا بهيدا الشي. يلي وصل لهون ما ينسى ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. Bye bye، بحبكن كتير.